الاخوان كما كتشاهدوا معنا كنتواجدوا في سوق قرعه بالدار البيضاء يوم السبت. واحد التكير تبارك الله وبدا يسرسر. هاد الصديق ديالنا كان دايز واحد السيد ها هو طويل تبارك الله، سمعتوه؟ اللهم بارك. كيتشمس يلا حطوه، شفتوه؟ يلا بدا داوي حيت على شويه تبارك الله. هذا الحيط ديال السوق كيحطوا فيه الناس الطيور ديالهم، اي واحد عنده كنار بغى يسمع ليه كيحطوه هنا في الحيط كيتشمس معاه تولع، يعني كنتولعوا هنايا. ها هو داوي، سمعتوه؟ كاين واحد الطير اخر تا هو، ها هو نتمنى من الله يعجبكم هذا الفلوق ديال اليوم السبت. ساندونا بلي لايك الاخوان. الفيديو ديال الطيور كتنزعسوا عليه والله. انا خوت انا شفتو هذا هو الحيط كيديروا فيه الطيور هنايا. اللي عنده شي طير ديالو كيبقى. شحال الثمن ديالو اخويا داك الطير؟ 600 درهم. هو راه داوي راه كيجذب الاخوان. اللي بغى الف مرحبا. كاين واحد الطير اخر حتى هو، ها هو كما كتشاهدوا معنا. هذا الجدار عنده 6 سنين تبارك الله. اللهم بارك. شحال الثمن ديالو خويا؟ 900 درهم. هذا الاخر كيدير ثمن جد مناسب والله، وكيتواجد معنا في سوق قرعه بالدار البيضاء. والاخوان اللي بغى يتواصل معاه الف مرحبا. نعطيكم الرقم ديالو. عزيز معروف. عطينا الرقم ديالك اخويا عزيز. 0667 75 61 97. اللي بغى شي حاجه الاخ عزيز مرحبا. راه عنده السلعه زوينه، قد الذكر ديالو وهذاك اللي تا هو ديالو راه داوين تبارك الله. واللي بغى شي حاجه الف مرحبا الاخوان. شكرا اخويا عزيز. الناس محبين الطائر الحسون كما كتشاهدوا معنا واحد المولوع معنا ذكير هذا اخويا ياك. شحال عنده في العمر؟ 7 شهور. داوي مصفي ناضي. الثمن ديالو اخويا صفى مازال كيصفي. الثمن ديالو اخويا 7350 درهم اخوان، 35 اورو. وكاين هاد الذكر تبارك الله 250 درهم، 225 اورو. ها هو بياس اللهم بارك. ولا بغى الاخوان الف مرحبا. كاين شي كلام، كاين شي يخرجوا الكلام. ولا بغى شي حاجه اخوان الف مرحبا. طائر الحسون المغربي. وتحيه للناس اللي كيتابعوا قناه سينكا بينكا. الله يدير الناس المولوعين بالطائر الحسون كما كتشاهدوا معنا. اللهم بارك. سلعه جميله جدا وبصحه جيده، الوان واشكال. والاسوينه كتراوح شحال اخويا؟ 100 درهم. 100 درهم 10 اورو ديال الجبل. اش من الجبل هذو؟ المناطق ديال كتامه. مناطق ديال كتامه اخوان مزونه. عندهم سيمانه مزونه بلديه كما كتشاهدوا معنا انتم الاخوان. نتمنى من الله يعجبكم هذا الفلوق. هذا السيد راه معقول. كما كتشاهدوا ذكر نتوى كاينش لا بصح. وريهم شي ذكر اخويا يشوفوه. ها انتم الاخوان باش تعرفوا الذكوره. ها انت الذكر كيدير. ها العين ديالو شوف التحميره كتكون فيته العين ياك اخويا، والجرح كيكون اسود. شوف الصحه كيدير تبارك الله. السدر هو بصحه جيده مزون مقاد. اللي بغى شي حاجه الف مرحبا. وحتى الثمن جد مناسب. هذا الاخ كيتواجد وسط القريعه. واحد غادي بهم حتى الطاليان تا هو. هو غادي زيد تكيرات. هما يديروا الفوندات. الله يسهل عليه. عطيهم زر هادي يشوف عاود زوين. مولاهم الهيراي. اللي بغى شي حاجه الاخوان الف مرحبا. هادو فريقات ديال الجبل. انا الخوت خاطر الناس متبعين قناه سينكا بينكا، الناس المولوعين طائر الحسون. ها انتم الاخوان. واحد اخر ديرو يبرك لك لتحت فهمتي. الحمد لله السلعه موجوده في المغرب، وكاين حتى المعقوله الاخوان. نتوى ذكر لاش غندي التقليد انايا. سلعه تبارك الله. السيد راه قال لي نزل لي نهزوه اكثر مني. ما خصيوش السوق الاخوان بحال اللي كاينين نتوما. الله يسخر الجميع. الناس مولعين بالطيور الزينه كما كتشاهدوا معنا.
هذا البوح الزرهوني. واش عنده في القفز اخويا؟ عام ونص الاخوان كما كتشاهدوا معنا. هو هذا هو البوح الزرهوني. كاين فيه شي كلام اخويا؟ اللهم بارك. الثمن ديالو اخويا؟ البيع ديالو هو 300 درهم الاخوان. وهنا كاين تحت كاين واحد الوطواط حداد عفوا حداد الاخوان. هو قديم تا هو في القلب. والله عنده 4 شهور. الثمن ديالو اخويا 200 درهم. اللي بغى شي حاجه الف مرحبا. هذا الاخ راه مولوع وجمالك جمال ما شاء الله. كما كتشاهدوا معنا طائر الهزار. هو هذا داوي مزيان كما كتشاهدوا. الفم ديالو كيكون بحال داير بحال هكا. شفتوه؟ ها هو الثمن ديالو اخويا هذا الهزار 400 درهم. داوي تا هو تبارك الله. وكاين الطائر الحسون. ها هو عامين جدر. الثمن ديالو اخويا 300 درهم. اللي بغى شي حاجه الاخوان الف مرحبا. نخليكم الرقم على المباشر تواصلوا مع الاخرين اللي بغيتو شي بياسه. التليفون ديالك اخويا؟ تعطيهم التليفون اللي بغى شي حاجه. قول لي التليفون ديالك. 06 68 31 10 40. اللي بغى شي حاجه الف مرحبا. راه عندو طويرات في الدار ونقيين كما كتشاهدوا معنا. هو الطائر عجيب جدا. هذا الهزار المقنين حداد الزرهوني. هذا سميتو البوح الزرهوني. اخوان السلام عليكم. كنتواجدوا في سوق قرعه بالدار البيضاء يوم السبت كما كتشاهدوا معنا. سلعه جديده هاني. الناس محبين الطائر الهوغو. الفيروش هو كاين الوان مختلفه كما كتشاهدوا معنا. لي موندارا ها هما. هذيك اسمينا محسن لي موندارا 45 درهم لي موندارا. وهاد الهوغو شحال داير اخويا محسن؟ 300 درهم بياسه الاخوان. ها هو والعادي 60 درهم. فيروش عادي لوندي عادي كما كتشاهدوا معنا الاخوان. هاني الناس محبين لي زان سيبارابل ولجي قبيح اخويا. ومالو مصباح هو يدور. محسن شحال داير لي زان سيبارابل اخويا؟ 150 درهم. السلام عليكم. الله يحفظك. الله يرضي عليك. الله يحفظك. كما كتشاهدوا مع الاخوان هادو وليدات. شحال داير هاد الوليدات هادو؟ 40 درهم. ها انتم الاخوان الاثمنه توصلكم حتى للدار كما كتشاهدوا معنا. لي موندارا هادو تا هما اخويا نفس الثمن. الف مرحبا الاخوان. ان شاء الله يكون خير. نتمنى من الله يعجبكم هذا الفلوق ديال اليوم. انتم هادو الثمن ديالهم 60 درهم. هذا الذكر ديالي. ها هو شوف بعتوا لهم سديتو في الدربه. هو هذا الصفر. هذا كم صداني. يلا بعتوا لي كما كتشاهدوا. الاثمنه كتراوح 60 درهم. اللي بغاهم الاخوان الف مرحبا. هذه الجميله. لا الصيده هذه الصيده. الله يدير الخير. اخوان كما كتشاهدوا معنا احنا كنتواجدوا في سوق قرعه بالدار البيضاء يوم السبت. هاني استياس حط شويه. الله يرحم لك الوالد. الله يرحمك. تحياتي اخويا. شحال داير البياس اخويا هنايا؟ شحال البياس اللي موندارا؟ البيروش 300 درهم. ولي موندارا 40 درهم جمله. الله يحفظك خويا الوادي. كاين هاد الكوبل ديال الكالوبسات. شحال داير الكالوبسات تا هو؟ 600 درهم. اللي بغا يتولى اخوان بياسات ديال القرش ماشي مسرح. هادو قرش. اللي بغى شي حاجه الاخوان الف مرحبا. هادو اصدقاء ديالنا وخوتنا. اللي بغى شي حاجه الف مرحبا. كنتواجد في سوق قرعه بالدار البيضاء يوم السبت الساعه 10 صباحا. نتمنى من الله يعجبكم الفلوق ديال اليوم. والله يدير الطيور الزينه. طائر الكالوبسات كما كتشاهدوا معنا. هما الوان مختلفه واشكال اعمار حتى هي. اللي بغى شي حاجه الف مرحبا.
البياس اللهم بارك. شحال كيقول كوبل هنا؟ كما كتسمعوا معنا اخوان الاثمنه كتراوح من 600 درهم حتى ل 900 درهم، صا ديبون على حساب الفصيله او اللون او الشكل. هنا فين كيبقى الاختلاف ديال الثمن ياك اخويا. واللي بغى شي حاجه الف مرحبا، الاخ كيتواجد مع السوق قريعه يعني راه كلمه. واللي بغى شي حاجه الف مرحبا. كما كتشاهدوا معنا اخوان الناس محبين طيور الزينه، كاين فريخات هما لي زانسيبارابل. الاسماء ديالهم 150 درهم البياس، شفتوهم؟ هاني 150 درهم البياسه. هنا الاسمنه كتراوح ما بين 200 درهم و 60 درهم الاخوان. هنا كاين الالبينو واللاتينو. البينو عين بيضاء، عين حمراء، كلهم ديالهم ابيض. اللاتينو هو اصفر وعين حمراء. هما هذو كيكون اسميتهم بوحدهم كما كتشاهدوا معايا. اخوان الناس محبين طائر الكنار كما كتشاهدوا معنا اخوان. هما شحال الثمن ديالهم اخويا هادو؟ 200 درهم. 200 درهم. تكوره كبار ياك اخويا؟ كما كتسمعوا معنا اخوان تكوره كبار 200 درهم، كلهم داوين الالوان مختلفه. اللي بغى شي حاجه الف مرحبا. هاني الخوت سول عليك الناس فلاشين على هاد الكره هادو اللي مزوقين هادو، سمعتيني؟ ما فين هو مول هادو بالك راه سول عليك فين هو؟ انت صورت نهار السبت ولا الحد؟ شحال الثمن ديالهم اخويا هادو؟ 180 درهم الاخوان. هما هادو البيض والكريس. اللي بغى شي حاجه الف مرحبا. خليكم تابعوا معنا. انتم الاخوان انا اللي كنار هذه نتوى الصفراء هذه شحال الثمن ديال اخويا هذه؟ 150 درهم. وراك تذكر لي ليه التكوره 200 درهم داون كما كتسمعوا معنا. اللي بغى شي حاجه الف مرحبا الاخوان. اخوان هادو نتاوي ديال طائر الحسون. شحال الثمن ديالهم اخويا؟ 20 درهم الواحد. 20 درهم الواحد. هاد السيد راه داير رخاء مرخى كما كتشاهدوا معنا 20 درهم. وكاين هاد التكير هذا الثمن ديالو اخويا؟ هذا اخويا داوي عيني حمرين 200 درهم. 200 درهم عينه حمراء. وهذا اخويا؟ هذا هو 200 درهم. 200 درهم. تكوره داوين صايلين ديال الخدمه. غنشد لكم لورونج. لورونج البياسه كما كتسمعوا الاخوان الصفرين 150 درهم 15 اورو. وهاد اللورونج دايرين 350 درهم 35 اورو. تحيه للناس الجزائر اللي كيتابعونا، تونس، ليبيا، مصر، الدول العربيه كلها الف مرحبا. كيف كتشاهدوا معنا هنا عاوتاني طائر الحسون. الذكور اخويا هادو؟ لا نتاوي. الثمن ديالهم اخويا نتاوي كما كتسمعوا الاخوان من 30 درهم 40 درهم 50 درهم نتاوي. مزولين مصوبين قدام ياك اخويا. هاد الاخر معقول. اللي بغى شي حاجه اخوان الف مرحبا. كتواجهوا في سوق قريعه بالدار البيضاء على حسب الخيال ما كنبغيش نجي. ها هما الذكور الاخوان كما كتشاهدوا معنا. كما كتسمعوا الاخوان من 100 درهم 120 درهم 110 درهم 10 اورو 11 اورو 12 اورو. هما راه مزونين واكلين كما كتشاهدوا معنا حاطين بالزوان. واللي بغى شي حاجه الف مرحبا. كتواجد في سوق قريعه بالدار البيضاء الاخوان. هنا عندنا الكنار اللون الابيض الاخوان. هو الناس كيتسالوا بزاف على اللون الابيض الاخوان. هو مطربج كاع. اسمنا اخي الكريم؟ اسمنا خويا من 200 حتى 180 190. نتاوي هادو الذكوره نتاوي الاخوان كما كتسمعوا 180 200 درهم. راه داير ثمن جد مناسب الاخوان. هما راه فيهم شي طاشات بالكري. والصافي كاع اللي صافي 300 درهم. ها انتم باش تقولوا ما نكذبش انا جبت لكم النقطه. اذا كان تكر صافي بيض كله كيكون 300 درهم الاخوان. واللي بغى شي حاجه الف مرحبا.
هاد الاخر كيتواجد معنا السوق قريعه، والله يدير الخير. محبين طائر الكنار كما كتشاهدوا معنا واحد المولو كبير جا زارنا اليوم في السوق، اللهم بارك. كما كتشوفوا السلعه الوان واشكال مختلفه، والاعمار ديالهم اخي عام. هادو كبار ديال الخدمه. الاسمنه اللي كتهاوج اخويا ما بين 180 170 160 حتى 150، من 160 درهم حتى 200 درهم. اللي بغى شي بياسه الف مرحبا، هم بصحه جيده كما كتشاهدوا معنا اخوان، الف مرحبا. الاخ كيتواجد مع السوق قرعه بالدار البيضاء، وكاين حتى لورونج هو عنده الجهه الاخرى. ها لورونج تا هو الاخوان، هاني هو الاسمنه ديال هادو اخويا 200 درهم 200 درهم 20 اورو الاخوان. اللي بغى شي حاجه الف مرحبا. بسم الله من الله. تعجبكم الفيديو ديال اليوم السبت، سلعه راه زوينه. ها هي هاد الاخر مولوع ما بيع ما شري ما والو، كيعجبونا السلعه ديالو تبارك الله. كما كتشوفوا راه بصحه جيده. الناس محبين الارانب كنتواجدوا في سوق قرعه بالدار البيضاء يوم السبت كما كتشاهدوا معنا. هذه عاديه بلديه، بلديه كما كتشاهدوا معنا. الانتوايه كيقول فيها 70 درهم. ها هي غتكون فيها شي كيلو ديال اللحم، ياك 2 كيلو. وهاد الصغار هادو 20 درهم بياسه الاخوان. هانتو شفتوها 20 درهم. هادي كيقول فيها 70 درهم. هاي اللهم بارك. انتوا واجه ما معمره ما والو اخويا. هانتو هادي غتكون دايره. هادي شحال الثمن ديالها اخويا؟ 50 درهم. كاين ما يدار اخوان، وكاين ما يتكال. اللي بغى يقصر معنا الف مرحبا. هاني الناس محبين الارانب. ها هذه غير بلديه. اللي بغى شي حاجه الف مرحبا. تحياتي جديده مع الاخ وحبيبنا سعيد خويا. هاني مع حمام النفاخ الاخوان. هالبياس الناس محبين حمام النفاخ. هاني القيطانو هو هاني البياس. هاني الخوت اللهم بارك. وجمالك جمال ما شاء الله. كنتواجد في سوق قرعه بالدار البيضاء يوم السبت. ها البياس هذا الاخوان الثمن ديالهم اخويا سعيد 500 درهم. اللهم بارك. واللي بغى شي حاجه الف مرحبا. نعطيكم الرقم ديالو المباشر اللي بغى يتواصل معاه. عنده سلعه زوينه مع الحمام داخل البداله. يلاه كيصفي. قول اخويا سعيد 500 درهم. قول لي الرقم ديال التليفون ديالك. 066 56 11 01. اللي بغى شي حاجه الف مرحبا الاخوان. يتواصل مع الاخ سعيد راه الله عمرها دار. هاني السلعه اخرى عاوتاني. اللي بغى شي حاجه الف مرحبا. الثمن طال فيه مولا 600 درهم او 500 درهم قدامي. وكاين هاد البياسات شنو دومينيك. لا هذا دومينيك شحال داير الثمن ديالها؟ هذا يلا خدا السيد بغا يدير خدمه. تبارك الله اللهم بارك. وكاين عندنا هنا سلعه اخرى عاوتاني البخاري وزويجه ديال الفواياج. سعيد شحال داير البخاري؟ هذا 200 درهم. 200 درهم. انت ولا كتبتي ها هي والفواياجور 60 درهم. شوف تبارك الله. شوف اللون كي داير الاخوان اللهم بارك. اللي بغى شي حاجه الف مرحبا. وتحيه الاخ سفيان عزيز وغالي. الحميمات ديال سفيان اللي بغاهم الاخوان الف مرحبا. المباشر يا اخوان. الثمن ديالهم سفيان 600 درهم بياسه. هاني ها البياس من هنا. ها انتم الاخوان. ها البياس الصفاق. اللي بغى شي حاجه الف مرحبا. 1200 درهم الكوبل. هاني الخوت. هاني جيت من هنا قبل الشمس الاخوان فهمتوا هذاك الشيء علاش. سبحان الله. ذكوره بجوج هادو؟ لا نسوى وتكار. نسوى هذا الذكر وهذه نسوى. باقيين كما قلت لكم باقيين كيصفيو. هذا الاخ حسن حتى هو. هاني دابا غندور التليفون الجهه الاخرى. ننزل بير جديد. السلام عليكم حد السوالم. تبارك الله عليكم. كلشي بخير. حسن خويا حسن خويا حسن تحياتي. الله يحفظك الله يبارك فيك. الله علينا وعليك. لا يخطيك الله يحفظك. وتحيه الاخ علال هو ورايا كما كتشاهدوا معنا الاخوان. ها البياس كوبل ديال كابيتشو لا راس ياك اخويا. الثمن ديالهم 350 درهم. والله يسرخها يا اخو. وكاين هاد الكوبلاس هما 350 درهم.
هذا اش من نوع هذا؟ ساتيليت. شحال الثمن ديالو هذا؟ 100 150 درهم. والله الا دايرين الثمن زوين. قتلتوا لي علال في هذا السوق هذا. تحيه لكم الاخوان تبارك الله عليكم. الماكينه وهنا لي فواياجو شحال داير؟ 15 درهم اليوم الماكينه. واو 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 والله حتى 15 درهم. اورو 50 سنت الاخوان. اورو و50 سنت الحمام فواياجور. وهنا يا خويا بحال بحال 150 درهم 120 درهم المخلط. يلاه بروموسيون السوق ما داير والو باغيين يفكوا الدراري. الف مرحبا. هما كاين لا مرض لا والو. ها انتم الاخوان المخالط هنايا اللي بغى شي حاجه الف مرحبا الاخوان. هذا العنبر اللي كيعجبني انا اللهم بارك. الاخوان 70 درهم. الناس بزاف كيتسائلوا على العنبر الوان واشكال ولوينات. الثمن ديالهم 70 اورو. عفوا 7 اورو 7 اورو 70 درهم. اللي بغى شي حاجه الف مرحبا. هذا باغي يدخل هنا خويا هنا كذا على حساب الجزائر. انا نقول لك علاش كنقول اورو. علاش كنقول اورو؟ الناس الجزائر ما كيعرفوش الثمن. انا يا خويا شنو هو؟ 150 درهم. 150 درهم. شويه ناقص. شنو هو النوع هذا؟ قوسيه انديه 150 درهم البياسه. عاديين شويه. اللي بغاهم الاخوان الف مرحبا. وكاين اشكال اخرين اللي بغاهم الف مرحبا. السلام عليكم الاخوان تحياتي. الله يحفظك جمالك جمال ما شاء الله تبارك الله عليكم. كاينين الناس مالعين في الحمام كما كتشاهدوا معنا. نخليكم تشوفوا معنا. كتواجهوا السوق راه بالدار البيضاء. هاني الخوت الحميمات اشكيلات. هاني بحال اللي كاينين معايا. انتم الاخوان البياس. هاني واللي بغى شي حاجه الف مرحبا الاخوان. سوق قرعه بالدار البيضاء. انتم نهار السبت كيكون شويه. تحيه للمرضي تبارك الله عليك اخويا. لا اله يخطيك جمالك جمال ما شاء الله تبارك الله. كما كتشاهدوا معنا اخوان. شحال داير كوبل اخويا هنايا؟ 600 درهم. اسمه هذا النوع هذا؟ جاكوبين. هاو كوبل اخر. كوبل اخر تبارك الله ولون اخر كما كتشاهدوا. الثمن ديال هذا تا هو بحال بحال. هاني كنحاولوا بما امكن. كنحاولوا بما امكن. وتحيه لك المرضي بحال الصفر بحال ياك اخويا. الناس الخيط. هذا نور الدين. هذا نور الدين الصقر معروف عنده محل في سوق العيون. اللي بغى شي حاجه الف مرحبا. راه عنده الجوده الاخوان. واللي بغى شي حاجه الف مرحبا. هاني هانتم الاخوان كنار نساوي. هادو الدكور هما الدكور شفتوهم. هادو نساوي الدكور كيكونوا ضخم شويه. وهاد الكوبل ديال المكسيك. السلام عليكم سي مصطفى تحياتي. الله يبارك فيك. شحال داير هاد الكنار اخويا مصطفى؟ الدكوره 80 درهم. النسوات 50 درهم بياضات. هما كنار البرباري. هو اللون الاسود. عنده الدجاج هنا. كاين بعدك الدجاج بلدي. شحال الدجاج اخويا البلديه مصطفى؟ 50 درهم بياضات. 1000 ريال مغرب اليوم. 50 درهم مغرب اليوم كما كتشاهدوا معنا. كاين البراهم ها هما. وكاين الفيومي. هذا هو الفيومي. ها هو الدجاج المصري. الدجاج المصري هو هذا الاخوان. هو كيطير يا اخي. هو وهذا هو البراهمه. الثمن ديال البراهمه سي مصطفى 7000 ريال البياسه. 350 درهم الاخوان. شو الدجاجه تبارك الله كي دايره. اللهم بارك. هاي شفتوها. اللي بغى شي حاجه الف مرحبا. عاد الاخ الرامي الملقب بويا او مصطفى. هو غني عن التعريف. تحياتي سي مصطفى الله يحفظك. وهذا الابن ديالو. السلام عليكم. وهاد الجويجه هذه لا هادو ديال النيغريسوا. 600 درهم الكوبل. هادو يعني الريش الحرير. الرواسه ها هو كما كتشاهدوا معنا الاخوان. كنتواجهوا في القريعه. كاين الدجاج ديال الديكور مكسيكان. كاين هاد البراهمه هما. شحال الثمن ديال الكوبل اخويا هنايا؟ جويجه 200 درهم. وهاد الفروج ديال البراهمه هذا 500 درهم.
500 درهم كما كتشاهدوا معنا. هاد البياسه ها هو، والاخرين داير لهم 200 درهم الكوبل. في الروج والدجاجه حيت دركتي كلشي، سير لي سير حيد. ما شفتوهم الاخرين راه الدجاج مكسيكي قصيور، يعني اللي بغى 1000 مرحبا. 200 درهم الكوبل. كنتواجدوا في سوق راه بالدار البيضاء. السوق راه يوم السبت ما كيكونش عامر كوم دابيتيد في بحال يوم الاحد كما كتشاهدوا. شحال داير هاد الكوبل السي عزيز؟ مسيو عزيز السلام عليكم، الله يحفظك يرحب بك جنة اخي الكريم. تحياتي خويا عزيز، خويا المرضي الله يحفظك، صحه والراحه الدكه. قول لي اخويا هاد الكوبل شحال داير؟ اللهم بارك يتساهل وجمالك جمال ما شاء الله تبارك الرحمن. هاد البياسه اييه تا الفراريش هو ولد الناس بين معنقه انيق جدا. هاد الدجاجه ها هو، واللي بغى شي حاجه واشتري ولا كله هذه ماشي معاهم، هذه السيراما، هادو ناكازاكي. هذا ناكازاكي شابو فريزي، الثمن ديالهم 250 درهم جويجه. واخا سي عزيز بلي عندك البيض، بان لي عندك البيض ياك، هذا بيض مخصب ديال البراهمه. الثمن ديالو خويا 20 درهم 15 درهم كيما واه والرخا الاخوان والله الا الرخا بالله. 20 درهم 15 درهم. اخ عزيز راه غني على التعريف. نوريو والديهم والمعقول الكارانتي هادشي ياك ديال السيمانه هذا خويا. الكارانتي اللي ما خرجتش لي وكانت كتسمعوا الاخوان؟ الا كانت خاسره من عندي انا مثلا ما نفحلاش. نعم الرد ديالي كما كتسمعوا الاخوان كارانتي، يعني لما كتفحل وما خرجتش يرد لك فلوسك ولا يعطيك بيضه اخرى. المهم راه عنده البيض هو. وهاد القنينات شحال دايرين؟ 20 درهم الواحد. 20 درهم الوحده، شهر و4 ايام. اللي بغى شي حاجه الاخوان الف مرحبا. نديروا دويره معنا على المباشر. شحال اخويا الدجاجه هذه؟ 120 درهم. يا الاخوان كما كتشاهدوا معنا دجاجه ديال البراهمه هي 120 قلنا ياك. ثمن جد مناسب زوينه، هي مشربله. الف مرحبا، الله يسخر المرضي. شكرا. هاني بياس الحي. نجي من هنا على حساب الشمس الاخوان. السلام عليكم، كي داير اخويا بخير؟ كما كتشاهدوا معنا اخوان كوبل ديال السيراما اللهم بارك، مباقي بياسه حره اللهم بارك. يعني انا يلا غنسول مولاها. شحال الثمن ديالها المرضي؟ 750 درهم. خدامه الدجاجه؟ يلا يخدموا شنافر تبارك الله. وهاد الفروج ديال السيلبريت المرضي؟ هذا عنده 8 شهور. الثمن ديالو اخويا 7000 ريال. 7350 درهم اخوان، 35 اورو. وهذه دايره 750 اورو. اللي بغى شي حاجه الف مرحبا. الاخ كيتواجد معنا في سوق قرعه بالدار البيضاء على المباشر. الف مرحبا. شكرا اخي الكريم، لا يخطيك. خليكم تتبعوا معنا اخوان. بان واحد الطوس في السوق ماذا ارى. تحياتي تبارك الله على البراد. واخا ما عطيتيش المشاهدين شي بريريد والو، حشوم مالك، الله يحفظك ليا. كما كتشاهدوا معنا خويا الطوس شحال الثمن ديالو خويا؟ 250. تكر ولا نسوا؟ تكر. كما كتشاهدوا الاخوان ها هو طوس عاقل داخل البلاد مول في الدار. هذا واقع عليك، هذاك الشيء اللي كيبان ليا. كما كتشاهدوا معنا ها هو على المباشر. الطوس راه ما تقدرش تقرب حداه، ولكن هذا راه كابر في الدار. هذا كيبان ليا. الثمن ديالو خويا 250 درهم. الاخوان اللي بغى الف مرحبا. كنتواجدوا في سوق قرعه بالدار البيضاء. انتم كما كتشاهدوا معنا الاجواء كي دايره. الف مرحبا بكم. وندوزو ننتقلوا للدجاج البراهمه. هاني شحال داير الكوبل اخويا؟ السلام عليكم. بعدا اسمح لي الله يفتح عليك. شحال اخويا الثمن ديال الكوبل؟ 870 خدامين كيبايضوا. كما كتسمعوا الاخوان الكوبل الكبير داير 800 درهم والصغير 700 درهم. خليكم تشوفوا معنا. الفروج تبارك الله اللهم بارك. هاد الدجاجات هذا كوشان، هذا هو هذا هذا ماشي براهمه، هذا كوشان. البراهمه هو هذا. هاد الدجاجات الاخوان اللي بغاهم الف مرحبا. الكوشان كما قلت لكم الدرس اللي سبق لي قلت لكم، الكوشان كتكون عنده البلاره كما كتشاهدوا معنا. هو البراهمه حداه ما كيكونش، كيكون عنده التاج. فهمتوا الاخوان؟ كما قلت لكم الكبار كيديروا 800 درهم والصغار 700 درهم خدامين. الاغرى معنا في السوق. الف مرحبا.
وحده باغا تبيض، شوفوا ها هي شفتوها فين باركه، هاي وصل على وقت البيض كتبيض، هي وبنتها. السلعه تبارك الله زينه عند الاخ، دم زوين، واللي بغى شي حاجه الف مرحبا. شكرا اخي الكريم، الله لا يخطيك. كما كتشاهدوا معنا السوق راه خاوي. نشوفوا الدجاج البلدي، ها الدجاج البلدي هذا راه ولا كيجي من جمعة فوكو ولا سعيد. سعيد يالا. شحال داير اخويا الدجاجه شحال؟ 800 درهم، 40 درهم الدجاجه الاخوان. بياضه كما كتشاهدوا مع الاخوان. اللي بغى شي حاجه الف مرحبا. كنتواجدوا في سوق قلعه بالدار البيضاء، الف مرحبا. هذا راه ولي دخلنا الدجاج البلدي السعيدي ولد عمي، الله يدير الخير. من العونات. لا انا من جمعة فوكو. الاصل ديالك من العونه بس. اييه معلم، كنت كنمشي تما كناخذ عندكم الحولي. كما كتشاهدوا معنا كنتواجدوا عند الاخ مصطفى. خويا ما قعدك والو خويا مصطفى. عندي في الدار السلعه، لا بغى شي واحد ديال الفيوم ولا بغينا نشوفوا شي حاجه والو، ما منك والو. من المرض عندي الفلوس ديال الفيومي، اييه عندي ديال السيماني، عندي اييه. ادبر عليا دابا نقولها للجمهور. على المباشر اخوان. كما كتشاهدوا معنا الاخ مصطفى احد البائع في سوق قرعه بالدار البيضاء. كما كتسمعونا معنا راه عنده فليلسات ديال الدجاج الفيومي وايام سيماني ياك. هاكاك. ولا انت سي محمد، وفين اخويا محمد؟ تحياتي، كلشي بخير. واش راكم حاطين والو؟ مالكم اخويا حاطين البراد؟ البيض كاين البيض ديال البراهمه. شحال الثمن ديالو اخويا؟ حيدو من الشمس اخويا، حطوه هنا. ها هو واحد الاخ مصطفى. هو كاين دجاج ديال البيض ديال الدجاج البراهمه. الثمن ديالو المرضي انت ديال الفيومي 20 درهم، فيومي 300 ريال. الفيومي 300 ريال، والدجاج الاخر ديال البراهمه 20 درهم. اللي بغى شي حاجه الاخ مصطفى غني التعريف. عطيهم الرقم على المباشر اخويا. 06 72 زيد 96 زيد 13 25. اللي بغى شي حاجه يتواصل معاه. وتحيه خاصه للناس المغرب كلهم في اي مدينه، الف مرحبا. عواشر مبروك. الله يبارك فيك. كل عواشر بوحدك. حيانا.